احسنت عم ابو فاطمة الطيب، حيوه بالصلاة على محمد وآل محمد. الله شاء، الله شاء حسين يوم الطف شهيد، والله لو ما شاء ما يقدر يزيد. آل أمية برزوا كلكم واحنا بس عباسها، جيوشكم كثروا عددها يقطع لها انفاسها. هذا بن حيدر علينا والاسمه تشهد ناسها، بزوده زينب. هذا بن حيدر علينا والاسمه تشهد ناسها، بزوده زينبنا حره ظلت ما تدنق راسها. هو كاف الخدر اخته وسيفه من نار وحديد، والله لو ما شاء ما يقدر يزيد. من المبدع ضرغام ابو ازل، من المبدع ضرغام ابو ازل، فحيوه بذكر محمد وآل محمد. قادم وممنون السالم. الجمعة الحزينة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بهذا المصاب. أما بعد، هل هلال حزنك يا أبا الأحرار، هل هلال حزنك يا أبا الأحرار، بقلب كل شي عظم صابك حميم ونار. ما تنطفي ما تنطفي أبد يا أغلى من الروح، أنت القائد وكلها أصبحت ثوار. أتمنى أنت بهالزمن مبعوث، أتمنى أنت بهالزمن مبعوث، هاي الشيعة كان عابس وكلها انصار. ما نكتب رسايل وإحنا مو قدها، ما نكتب رسايل وإحنا مو قدها، نبصم لك بدمنا ويشهد الكرار. نفس ذيك العصابة بهالزمن رجعوا، نفس ذيك العصابة بهالزمن رجعوا، سفكوا دملج المنصب وكم دينار. وهي المشكلة بالدين كلها اسلام، هي المشكلة بالدين كلها اسلام، تدعي بالفرج للمهدي ليل نهار. الرسايل والدعاء واثنينهن كذبة، الرسايل والدعاء واثنينهن كذبة، نواياهم خبيثة وهم ناس أشرار. صح حسين والمهد بطرف للسان، صح حسين والمهد بطرف للسان، بس انصار أمية وأعور الدجال. خالد يا حسين انت وأهل بيتك، خالد يا حسين انت وأهل بيتك، ذيك انصارك الماتوا وهم ابطال. وعباس الشهم يشهد الى التاريخ، وعباس الشهم يشهد الى التاريخ، درس عنوان اخوة مجد الاجيال. سفينة انتو هاي الدنيا كان طوفان، تسر وتجري للجنة تروح يصال. يأمن ياهو يصعد والرسول هناك، يكافئ كل حسيني على العهد ما زال.